موسم الذرة يا جماعة هون بمصر، وهيدي من أسهل السناكات اللي ممكن حدا يحضرها. فجبت الذرة وبلشت طبعا اني اقشره عشان بدنا نشوي الذرة. بكل سهولة بيتقشروا، بقشرهم من فوق بالأول وبعدين بقطع هيدا الراس من تحت. وهدول الشعرات مش ضروري ينشالوا بشكل كامل لأنه بيحترقوا بالفرن. وهيك بعد ما خلصت كل الكمية ونطلع على الفرن. هون بمصر بيستعملوا هيدا الفرن مثل بالأفران عنا بلبنان، فبيتولع من على الجناب بيكون، بس هيدا بيكون متواجد عندهم بالبيوت. وحطينا الذرة بقلب الفرن، وكل شوي والتاني من هيك بنقلبهم لحد ما يحمروا ويستووا من كل الميلات. صح هي الدنيا كتير شوبك قدام الفرن، بس بالنهاية بنحصل على سناك مغذي وكتير طيب. وهيك بكل بساطة بنحضر الذرة المشوية. ما بياخدوا كتير وقت على فكرة، يمكن شي 10 دقايق أو هيك شي، ما بعرف، ما حسبت صراحة، بس إنه تيصيروا هيك ماخدين لون. وحطيناهم على الصينية، طبعا في ورق تحتهم، وجهزوا. وخبروني إذا دايقين الذرة المشوية قبل أو لا. وهيك بيكون خلص الفيديو تبعنا لليوم، طريقة الذرة المشوية بالبيت. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم إشعار بكل فيديو جديد بينزل على قناتي. إذا حابين أعملكم أي وصفة اكتبوا لي بالتعليقات. بشوفكم فيديو تاني بإذن الله قريبا. صحتين على قلبكم، سلام.